السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفة رائعة ومجربة كتصلح للسعال اللي عنده السعال الحاد او الكحة. جربتها انا شخصيا، قلت علاش لا خاصني نشارك معكم هذه الوصفة لانني نفعاتني بزاف بزاف. شريت الدواء وعاودت وما قدا ليا والو. كينفعني في الاول ولكن كتولي تخلف ليا الكحه. دابا 2 مرات وهي كتعاودني الكحه والسعال. هنا ناخذ العصير ديال الليمون، كأس ديال العصير ديال الليمون، وناخذ الثومه، واحد الفص ديال الثوم واحد، ما يكون كبير ما يكون صغير. كتصلح هاد الوصفة للوليدات والكبار والكل شيء كتصلح ليه. غير بالنسبة للوليدات الصغار، صفيوا ليهم هاد الثومة باش يقدروا يشربوا لكم هاد العصير. واللي كيطيح ليها الطونسيو ما ديرش الثومه، راه الثومه كطيح الطونسيو. تضيف غير الليمون والعسل، راه حتى هو زوين وكينفع في هاد السعال. دابا نشد هاد الثومه نبشرها بحال ما هكا، ونوضع هاد الكاسرولة فوق الفرن. يسخن لينا هاد الليمون مع الثومه حتى يقرب يغلى، ولكن ما تخلوهش يغلى، غير يسخن مزيان باش ديك الثومه تطلق داك المنافع ديالها. وبالنسبه الى بغينا نعطيوها للوليدات الصغار نصفيوها بحال ما هكا، واللي يقدر يشربها غير هكاك. انا شربتها غير هكاك شحال من مره، ولكن بغيت نوريكم غير بالنسبه للوليدات الصغار الا قدروا يشربوها. واخا الوليدات الصغار كاع الا ما بغيتوش ديروا واحد الفص كامل ضيفوا غير شويه. ناخذ هنا واحد المعلقه من هذا العسل، هذا العسل الحر. نتوما الا ما عندكمش العسل الحر، خذوا داك اللي كتكون فيه واحد الشهده. على الاقل هذاك راه دايز من عند النحال، من النحل غير كيعلفوه. ولكن راه منين راه الجفاف يا ربي السلامه، ملي كيكون يشوفوا النحل بغى يموت لهم راه كيعطوه السكر، ولكن اللهم باش ما يموتش لهم النحل مساكن. الله يكون في العوان لكل واحد، راه الجفاف راه ما هادشي علاش ما بقاش العسل كثيره الحره. اللي وصل معايا حتى لهنا ما ينسانيش واحد اشتراك وجيم او كومونتير فضلا وليس امرا. والله يشافينا ويشافيكم ويشافي امتي محمد اجمعين يا رب، امين امين يا رب.